بسم الله الرحمن الرحيم. مرحبا بكم الاخوان في فيديو جديد. اليوم اختارينا نخدموا على واحد اكزومبل كالتالي. عندنا واحد السيستيم اش هي كيتكتب على هذا الشكل. عندنا اش فوا بروميير فيكتور إلى اش بار اوميغا بروميير في الفيكتور. عندنا عاوتاني اش فوا دوزيام فيكتور égal juge h bar oméga 0 deuxième vecteur. On a h fois troisième vecteur égale juge h bar oméga fois troisième vecteur avec un système quelle fois la base B qui se forme avec trois ديال les vecteurs. On a u1 u2 u3 le kit مع هذا السيستيم راه كاين فواحد ليطا. هذا ليطا il définit sur la forme suivante. Il y a le premier vecteur plus 1 sur 2, 1 sur racine 2, 1 sur racine 2, plus 1 sur 2, deuxième vecteur plus 1 sur 2, troisième vecteur. الأسئلة ديالنا كالتالي. montrer que هاد H c'est un observable. راه ديجا هضرنا على l'observable في الفيديوهات السابقة. شنو هو بعدا لوبسيرفابل؟ كيفاش غادي نمونطريو بلي هذا لوبسيرفابل؟ راه ديجا هضرنا عليه. خاصنا نمونطريو بلي عندك اش ايكال اش بلس. شنو هو اش بلس؟ هو اش ايطوال ترانسبوزي. مزيان. دوزيام كيسيون ديتيرميني لي فالور بروبر. توجور ملي كتسمعوا لي فالور بروبر راه بحال الا قال لك عطيني لينيرجي ديال السيستيم ديالك. هاد السيستيم يديفيني با لوبسيرفابل اش. لي فالور بروبر ديالو هما لينيرجي ديال السيستيم. الا سمعتو لينيرجي ديال السيستيم لا المعنى ديالو لا ميم المعنى ديالو نيت بحال الا قال لك عطيني لي فالور بروبر. راه كان بعض الطلبه كيتلفوا فيه لي فالور بروبر لا بحال الا قال لك عطيني لينيرجي ديال السيستيم. لينيرجي ديال السيستيم راه ايكيفالون ديال لي فالور بروبر ديال السيستيم. Troisième question, déterminer le vecteur propre de H. Le vecteur propre de H. مزيان. نشوفوا في هذا اللوكا الا ما فهمناش ولا ما توضحش لكم الصوره مزيان غادي نديرو شي اكزومبل اخر. مزيان. ديتيرمين بالنسبه للكيسيون 4 و 5 في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نركزها على ثلاثه ديال الاسئله. الفيديو الجاي ان شاء الله غادي ندير هاد جوج ديال الاسئله حيت هادو مازال واقيلا ما شرحناهمش. ديتيرميني الفالور موين ديال اش الفالور موين و 5 كالكولي لا بروبابيليتي ديال لي فالور بروبر اللي لقينا لا بروبابيليتي ديالو. ان شاء الله هادو غادي نخصص لهم واحد الفيديو ان شاء الله فيديو خاص بهم. وفي هاد الفيديو غادي نحاول نشرح هاد ثلاثه ديال لي كيسيون. بروميير كيسيون نمونطريو بلي اش سي ان اوبسيرفابل. Deuxième question, les valeurs propres. Troisième question, les vecteurs propres. مزيان. نمسحوا على هاد الأسئلة ونحاولوا نجاوبوا على التسريب ديالنا. المهم خليكم باش ديروا ستوب ديال الفيديو وحاولوا تجاوبوا على ثلاثة ديال الأسئلة ومن بعد غادي نمشيو نشوفوا التصحيح. عندك ديتيرمين لا فالور مويان ديال اش و البروبابيليتي. الفيديو جاي إن شاء الله. مزيان. الاخوان اول حاجه اللي كتعطي لك توجور واحد البروبليم راه كتعطي لك لا فونكسيون بحال هكا. كتعطي لك السيستيم بحال هكا. السيستيم اش مزيان ولا نعتبروه سيستيم اس. نديرو كاع حنا اس. السيستيم اس بحال اس اس مزيان. السيستيم اس ديالنا ديفيني كوم سا على هاد ليكسبرسيون. اول حاجه خاصنا نحددو السيستيم ديالنا. السيستيم ديالنا عباره عن واحد لا ماتريس. مزيان. اول حاجه كتشوف قبل ما تحدد لينا هاد لا ماتريس شوف بعدا هاد لا ماتريس دوغ 3 واش 3 على 3 3 في 3 هاد 3 ديال لي فيكتور فوا 3 ديال لي فيكتور ولا 2 ديال لي فيكتور فوا 2 ديال لي فيكتور ولا 4 ديال لي فيكتور فوا 4 ديال لي فيكتور. اول حاجه تمشي مباشره لاباز ديالك. شوف لاباز ديالك بي شحال فيه ديال لي فيكتور. مزيان. الا تعطات 4 3 عارف بلي عندك هنا 3 عندك 1
عندك جوج، عندك ثلاثة، وحطهم بالترتيب اللي معطيين تما. دونك عندك يو واحد ليكيت، دايما ليكيت هما اللي كتحطو هناك، حنا كنحطو لا باز من بعد يو تروا. حيت علاش؟ حيت توت لي غروند ديال هاد السيستيم il faut se créer sous forme ديال هاد لي فيكتور ديال لا باز، خاصهم يتكتبوا بدلالات ديال لي فيكتور اللي كي سو فورم لا باز ديالنا. مزيان، عندك يو واحد يو جوج اي يو تروا، توت سون دي كيت. مزيان، هنا شنو غادي يكون؟ غادي تكون لي بغا ديال لي فيكتور ديالنا. تاكد المهم حتى السيستيم ديالنا غادي تشوف بلي مكتوب ثلاثه ديال لي فيكتور، عندك يو واحد يو جوج، عندك هنا يو ثلاثه. فهاد لوكا غادي نجيو هنا اس توجور كتبو، بديتي ب او واحد دير هنا لو بغا او واحد، درتي او جوج دوزيام دير هنا لو بغا او جوج، هنا لو بغا يو تروا. مزيان، كيفاش دابا غادي نعمر هاد لي كاس؟ هنا غتكون فيه واحد الحاجه وهنا واحد الحاجه وهنا واحد الحاجه، سير حيت هاد لا ماتريس دو 3 فوا 3 فوا 3. مزيان، بروميير شوز غادي ناخدو بروميير اكسبرسيون. شنو عندنا؟ عندنا اس ديال يو واحد ايكال اش بار اوميغا زيرو ديال يو واحد. باش تحدد هاد لا فالور ديالها ديال يو واحد، شوف بدا دائما عندك يو واحد هنايا، ها هي يو واحد، خاصك تكتب دلالات شي وحده من هنايا. مزيان، غادي تشوف الفيكتور اللي كاينه هنايا. شنو هنايا؟ عندك يو واحد، دونك عندك يو واحد يو واحد يو واحد يو واحد. باش تاكد مزيان، الا عندك يو واحد هنايا خاصك تضربها في لو بغا، ضربها في لو بغا ديالها يو واحد. دونك شنو غادي يعطيك؟ الا ضربتي لو بغا هنا خاص حتى هنا تضربو في لو بغا يو واحد. وكنعرفو بلي عندنا لو بغا يو واحد مضروب في لو كيت يو واحد. هاد البرودوي شحال كيساوي؟ كيساوي لك واحد. دونك هذا كيعطينا واحد. الوغ لي كويفيسيون اللي كيتكتب بدلالات، اللي كيتكتب مع الفيكتور، هاد الفيكتور واحد قبل ما نمشي. المهم هادي راه كتعتبر اللي كتكتب هنا يو واحد هادي راه كتسمى لو فيكتور بروبر ديال اس، حيت عندنا يو واحد هي نفسها يو واحد، وهادي راه هي اللي كتسمى لا فالور بروبر ديال اس. وغادي نمونطريو بلي فريمون هادي ستان فيكتور بروبر، وهادي غادي تسمى هادي ستان فالور بروبر. في لي دوزيام كيسيون غادي نحسبو لو فالور بروبر، تروازيام كيسيون غادي نحسبو لي فيكتور بروبر. مزيان، دونك عندك اش، غادي تكتب اش بار اوميغا زيرو. غادي تمشي عاوتاني تشوف واش عندك يو واحد عندها شي اكسبرسيون كتكتب يو واحد دلالة شي حاجه. هنايا عندنا هنايا ها وحده هي اللي درنا دابا، يو جوج ماشي يو واحد، يو تروا ما عندناش باقي. عندنا شي حاجه لو كانت عندنا اس يو واحد كتكتب تساوي ا يو تروا. شنو غادي نديرو؟ غادي نجيو نكتبو ا هنا. مزيان، ولكن في هاد لوكا عندنا يو واحد كتكتب دلالة يو واحد. عندنا يو واحد خطره وحده، السيستيم ديالنا عنده واحد لا فالور بريسيز في يو واحد. مزيان، دونك هذا راه ما عندناش. نمشيو نمسحو هذا. دونك يو واحد هنا شنو غادي نديرو؟ هادشي كلشي غادي نعمرو بالزروات. اصلا ما عندنا شي حاجه في يو واحد كتكتب دلالة يو واحد فقط. يو جوج ولا تروا ما عندناش. مزيان، غادي نمشي ليكسبرسيون الثاني. شنو هو ليكسبرسيون الثاني؟ عندنا اس ديال يو دو تساوي جوج اش بار اوميغا زيرو ديال يو دو. غادي نجيو يو جوج. شنو عندنا؟ دلالة ماذا؟ دلالة يو جوج. دونك خاصنا نضربو في لو بغا ديال يو جوج باش تمشي لينا هذيك، باش تساوي لينا واحد، باش تبقى لينا هاد لا فالور. دونك عندك يو جوج كتكتب دلالة لو بغا يو جوج. غادي نمشيو هنايا وغادي نكتبو جوج اش بار
اوميغا زيرو. مزيان. غادي نقلبوا عاوتاني واش عندنا شي اكسبرسيون عاوتاني ديال اس نضرب في لو كيت يو دي. فهاد لوكا عندنا ما بقاش عندنا هاد السي لوكا. هاد لوكا اللي عندنا ها هو. دونك داكشي اللي بقى غادي نعمروه بالزيروات. دابا غادي نمشي لو كيت يو لي 3. ها هو ليكسبرسيون الاخراني عندنا يو لي 3 تساوي جوج أشبار أوميغا ديال يو لي 3. الوغ ديك يو لي 3 كتكتب دلالات يو لي 3. لازم ها هي دابا لا أشبار أوميغا زيرو. هذه هي الطريقة باش غتخدمو دائما. خدمو بهذه الطريقة. زيرو زيرو كتاخدو البروميير فيكتور اللي ملاصقة مع السيستيم ديالكم ها هي وكتشوفوا بدلالة اشنو مكتوبة. باش مكتوبة دلالة اشنو. إلا كانت يو لي جوج ديالو يو جوج. لو كان عندنا اس ديال يو لي واحد كيتكتب دلالة عندنا بي يو لي 3. يو لي 3 غادي نجي يو لي واحد تساوي غادي نمسح هادي وغادي ندير بي. مزيان. هذه هي الطريقة الصحيحة بلا ما تغلطوا بلا ما تكلفوا. دونك هنايا ما عندناش نديرو الزيرو. غادي نجيو نسكنو. ها هي ها هو اس ديالنا السيستيم ديالنا. ماذا ها هي اس. هنا الشكل التالي اشبار اوميغا زيرو. ها هي بلا ما نعاودوها. اشبار اوميغا جوج اشبار اوميغا جوج اشبار اوميغا. اشنو كتلاحظوا؟ هاد لا ماتريس ديالنا سي اون ماتريس دياغونال. فهي اون ماتريس دياغونال. مزيان. سي اون ماتريس دياغونال. ولا قال لكم الاستاذ عطيني هاد لا ماتريس ديالك ولا بدات كتب هنا في لاباس فاش مكتوبه. اش من باس هادي راه تري امبورطون. يو لي واحد يو لي جوج يو لي 3. مزيان. ولا بدا كتبوا لي لاباس هنايا. دابا كتحسب ليك النقطه كامله. لا ما كتبتيش هاد لاباس راه يقدر يعطيك 0.5 ولا 0.25 واخا جبتي لا ماتريس صحيحه كوريكت. هاد لاباس تري امبورطون. مزيان. ها هي لا ماتريس ديالنا. دونك حنا غادي نكتفيو غنكتبو بي لاباس حيت لاباس ديالنا سميتو بي. دابا غادي نمشيو للسؤال الثاني. السؤال الثاني شنو قال لنا؟ قال لك حسب لي لي فالور بروبر ولا لينيرجي ديال السيستيم ديالنا. فالور بروبر. لي فالور بروبر الطريقه ديالو ها هي كالتالي. راه ديجا شرحناها. كناخدو اس كنحسبو ديتيرمينون ديال اش ديال اس موان لامدا فوا اي. شنو هي هاد اي؟ لا ماتريس يونيتير ايكالا زيرو. هاد لا ماتريس يونيتير انت اللي كتختارها اعتمادا على لا ماتريس ديالك. الا عندك لا ماتريس ديالك عندنا دوردر 3 فوا 3 3 سور 3. دونك حتى هاد لا ماتريس يونيتير غتاخدها 3 فوا 3. لو كانت هادي عندنا جوج فوا جوج هاي كتكتبها بجوج ديال الارقام ا بي سي دي. حتى لا ماتريس ايدونتيتي غادي ناخدوها شنو؟ غادي ناخدوها 1 0 0 1. فهاد الوقع عندنا 3 دونك غادي ناخدوها 1 0 0 0 1 0 0 0 1. تي ماتريس دياغونال. الكوفيسيون دياغونال سون دي مزيان. الوغ دابا غادي نمشيو نكتبو لي فالور بروبر ديالنا. غنقلبو على لي فالور ديال الله. مال غادي نحسبو ديتيرمينون ديال اش ديال اس موان لامدا فوا اي ايكالا زيرو. هادشي كيعطينا التربيع. نحسبو ديتيرمينون ديال اش ديال اس. اشنو هي اس؟ هي اش بار اوميغا زيرو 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 جوج اش بار اوميغا زيرو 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 جوج اش بار اوميغا زيرو ناقص باش نتلفو ناقص لامدا فوا لا ماتريس ايدونتيتي هي 1 0 0 0 1 0 0 0 1 ايكالا زيرو. مزيان.
دونك غادي نكتبو الديتيرمينون ديالنا. عندنا الديتيرمينون ديال اش ديال عندك اش بار اوميغا موان لامدا. اش بار اوميغا 0 موان لامدا 0 0. عندنا 0 موان 0 0. جوج اش بار اوميغا جوج اش بار اوميغا 0 موان لامدا. عندك جوج اش بار اوميغا 0 موان لامدا. عندك 0 موان 0 0. عاوتاني 0 موان 0 0 موان 0 0 موان 0. هنا غادي تولي عندنا جوج اش بار اوميغا 0 موان لامدا إيكالا 0. في هاد لوكا خاصنا نحسبو الديتيرمينون ديال هاد لا ماتريس. مزيان كي غديرو داكشي اللي قرينا في الجبر. غادي ناخدو هادي هي واحد جوج تروا، ولا ناخدو هكا مادام احسن ناخدو هكا. ناخدو هادي واحد جوج ثلاثة. غنديرو هادي مضروبة، نديرو هاد ستان كوفيسيون نديرو بحال هاد الطريقة. دونك غتولي عندنا عندي كتعطينا ديتيرمين كيساوي عندك اش بار اوميغا 0 موان لامدا فوا اشنو هادي اللي كتبقى لينا جوج اش بار اوميغا 0 موان لامدا 0 0 0 جوج اش بار اوميغا موان لامدا 0 جوج 0 جوج اش بار اوميغا 0 موان لامدا إيكالا 0. ماز علاش توقفنا هنايا؟ علاش؟ والله حيت عندك الكوفيسيون تاعنا خاصك دير ناقص صفر في شي حاجه تساوي صفر، ومن بعد صفر في شي حاجه كتساوي لك صفر. دونك خاصنا غير نكتفي بالحل ديال هاد ليكواسيون فقط. دونك غادي ندير الحل ديالها. هي عندك اش بار اوميغا 0 موان لامدا شنو غدير؟ هدف هذا ناقص صفر في صفر. دونك غادي نكتفي ندير الهدف هذا. دونك عندك جوج اش بار اوميغا 0 موان لامدا او باري، حيت عندك جوج اش بار اوميغا موان لامدا مضروب في جوج اش بار اوميغا موان لامدا. دونك غادي تولي عندنا او باري إيكالا 0. هادشي كيعني بلي هذا يمكن هذا يساوي لك صفر ولا هذا كيساوي لك صفر. اصلا عندك قال موان لامدا هذا يقدر بالنسبه لي الا عندك جوج برودوي ديال جوج ديال الا عندك ا مضروب في جوج ديال لي فاريابل تساوي صفر، هادشي كيعني بلي عندك ا تساوي صفر و بي تساوي صفر. دونك داكشي اللي غادي نديرو نمسحوه هنايا باش يكون عندنا ليسباش فاش غادي نجاوبو. ماشي هادشي كيعطي بلي عندك اش بار اوميغا 0 موان لامدا تساوي صفر و جوج اش بار اوميغا 0 موان لامدا او كاري تساوي 0. مزيان هادي كتعطينا بلي عندك لامدا تساوي نديرو موان لامدا ندير هادي للطرف الاخر تعطينا موان اش بار اوميغا 0. عندك موان مع موان كتمشي نحيدوها. دونك عندك ها بروميير فالور بروب هي لامدا واحد تساوي اش بار اوميغا 0. مزيان بما ان هادي عندنا دوردر دو غادي نفصلوها عاوتاني. هادي غادي تولي كالتالي عندنا جوج اش بار اوميغا 0 موان لامدا او كاري فهي كتساوي لك جوج اش بار موان لامدا عامل جوج اش بار سين اوميغا جوج اش بار اوميغا 0 موان لامدا عامل جوج اش بار اوميغا 0 موان لامدا إيكالا 0. جوج ديال البرودوي ديال جوج ديال لي فاريابل إيكالا 0. دونك اما هادي كتساوي لك صفر اما هادي كتساوي لك صفر. الوغ هادشي كيعطيني هنا بلي عندك جوج اش بار
اوميغا زيرو موان لامدا تساوي صفر، ولا عندك جوج اش بار اوميغا زيرو موان لامدا تساوي صفر. هاد الشيء كيعطيني هنا، ولا عندك لامدا دو تساوي جوج اش بار اوميغا زيرو. نديرو نفس الشيء، نديرو هادي الطرف غتولي موان مع موان كنضربو على موان، تولي عندنا لامدا جوج يكال جوج اش بار اوميغا. عندك لامدا تروا ميم شوط، لامدا تروا تساوي جوج اش بار اوميغا زيرو. الوغ لينيرجي او لا فالور، ولا نقولو لا فالور بروبر صح التعبير، لينيرجي ولا لي فالور بروبر ديال اس ديالنا هما كالتالي. عندنا لامدا واحد تساوي اش بار اوميغا زيرو، لامدا جوج لامدا تروا تساوي جوج اش بار اوميغا زيرو، جوج اش بار اوميغا زيرو. مزيان، هادو هما لي فالور بروبر ديالنا او لينيرجي بروبر ديال لينيرجي ديال السيستيم ديالنا اس. مزيان، السؤال 3 شنو هو؟ قال لك عطيني لي فالور بروبر، لي فيكتور بروبر. في هاد اللقطه ما غاديش نحتاجو كاع الكالكول ديالو ان شاء الله. في اكزومبل اخر غادي نوريكم الطريقه ديال الكالكول ديال لي فالور بروبر، حيت في هاد اللقطه اللي عندنا هنايا باش نجبدو لي فالور لي فيكتور بروبر ديال اس بهاد الطريقه اللي هي بسيطه وسهله، حيت هما اصلا مبينين. نقول لكم اللي عندكم واحد لا ماتريس دياغونال، هي دياغونال، الو شنو غادي نستنتجو؟ غنستنتجو جوج ديال الحوايج. غنستنتجو جوج ديال اللي عندكم لا ماتريس دياغونال غتستنتج جوج ديال الحوايج. شنو هما؟ عندك لي فالور بروبر، لي فالور بروبر سون. لي فالور بروبر هما كالتالي، شوفوا الملاحظه، لامدا واحد ماشي هي هادي، لامدا جوج ماشي هي هادي، لامدا تروا ماشي هي هادي. فريمون هما هادي. الا عندك واحد لا ماتريس دياغونال بلا ما تحتاج تحسب، يكفي تقول للاستاذ هادي سي ماتريس دياغونال. الو لي فالور بروبر ها هي اش بار اوميغا كي اسوسيي لاج لو فيكتور بروبر الى واحد. علاش؟ الا عندك اس السيستيم ديالك اللي كدير ليه الدراسه، عندك الى واحد تساوي ا الى واحد، لو فيكتور لو كيت ديالك كيبقى هو. شنو غادي تقول؟ كنقولوا بلي هاد ا سي ان فالور بروبر ديال اس qui est associé à la valeur propre, à le vecteur propre, le kit 1. مزيان، هذا هو التعريف. إلا عندك واحد الكيت هنايا وعندك لا ميم كيت هنايا، شنو كنقولوا؟ كنقولوا بلي هذه سي ان فالور بروبر كي اسوسيي الاس كي اسوسيي لو فيكتور لو فيكتور بروبر، سي ان فالور بروبر دو اس كي اسوسيي لو فيكتور بروبر. مزيان، في هذا لوكا عندنا لا ميم شوز. الوغ عندنا لي فالور بروبر سون هي اش بار اوميغا كي اسوسيي ا الى واحد. عندنا عاوتاني جوج اش بار اوميغا، جوج اش بار اوميغا كي اسوسيي ا الى دو. الى دو ها هي اس الى دو ايكال جوج اش بار اوميغا الى جوج. الوغ عندك الى جوج سي ان فيكتور بروبر. لي فالور بروبر ديالنا، لي فالور بروبر دو اس سون شنو هما؟ بما ان اس، قول للاستاذ بما ان اس سي ان ماتريس دياغونال، شنو كنقول؟ كنستنتجو بلي لي فالور بروبر سون الى واحد الى جوج الى تخوا. هادو هما لي فالور لي فيكتور بروبر ديال اس. لي فالور بروبر هادو هما لي فالور بروبر، لي فيكتور بروبر هي الى واحد الى جوج اي 3. مزيان اخوان، شنو استفدنا دابا في هذا الفيديو؟ شنو استفدنا في هذا الفيديو؟ استفدنا واحد الحاجه اللي هي تري امبورطون. اول حاجه كيفاش كنحسبوا لي فالور بروبر. لي فالور بروبر هي كنحسبوا الديتيرمينون ديال اس موان لامدا، نحسبوا الديتيرمينون ديال اس موان لامدا فوا اي ايكال زيرو. نقلبوا على لي فالور ديال لامدا هي اللي كتعطينا لي فالور بروبر. واحد الحاجه اخرى
هي كيفاش غادي نمونطريو بلي واحد لا ماتريس ولا واحد اس سي ان اوبسيرفابل خاص يحقق لنا الشرط ديالنا اللي هو ان تكون عندك ا ايكال ا بلس ا بلس هي ا ايطوال فوا ترانسبوزي. مزيان هذا ما حيت واش مونطري بلي اس سي ان اوبسيرفابل مازال ما مونطريناش. دابا غادي نمشيو نمونطريو بلي اس سي ان اوبسيرفابل فريمون غادي نلقاو سي ان اوبسيرفابل. نسيتو كاع سي ان اوبسيرفابل نمونطريو بلي عندنا اس ان اوبسيرفابل. شنو هو؟ كنقولوا بلي اس ان اوبسيرفابل الا كان اس ايكال اس بلس شنو هي اس ايطوال وترانسبوزي. اول حاجه شنو هي بعدا اس ايطوال؟ اس ايطوال شنو هي كتشوف الفيكتور لا ماتريس ديالك غادي تشوف واش فيها دي كومبوزون واش فيها دي فالور كومبلكس. الا كانوا فيها دي فالور كومبلكس الا كانوا نيجاتيف غترجعهم بوزيتيف، الا كانوا بوزيتيف غترجعهم نيجاتيف. هادشي الا كانوا دي كومبوزون اللي هما غيال ولا دي ماشي دي كومبوزون دي فاريابل غيال كنخليهم بحال واحد ستان غيال كنخليه. عندك اي ستان كومبلكس كنضم اي مازال. دونك في هاد لوكا شنو عندنا اس فيها اش بار اوميغا جوج اش بار اوميغا جوج خصوصا دي فاريابل غيال. دونك عندك اس ايكال اس. الا بغينا نديرو لها ترانسبوزي دابا غادي نديرو لها ترانسبوزي شنو غادي تولي عندك اس شنو هي ترانسبوزي واحد لين ان لين كنردوه ستان كولون ان كولون. مزيان ها هي واحد اللين الاولى ها هي اش بار اوميغا زيرو غادي نردها كولون. دونك هادي غادي نجيبها هكا عندك صفر غادي تولي بلاصه صفر عندك عاوتاني هاد صفر غادي تجي لهنايا. هاد لا لين الثانيه غادي نجيب هادي غادي تولي بلاصتها هي صفر جوج اش بلا جوج اش جوج اش بار نسيت عليه كاع سميتو اش بار اوميغا زيرو. وهادي عاوتاني غادي نجيبها في هاد لوكا غتولي عندنا صفر. هادي راه ميم شوز هي صفر صفر اش بار اوميغا كتبقى عندنا جوج اش بار اوميغا زيرو. الوغ كنقولوا بلي اس سيتان ان اوبسيرفابل مازال. الوغ الاخوان اشنو استفدنا؟ استفدنا هاد ثلاثه د الحوايج. كيفاش كنمونطريو بلي واحد الماتريس ستان اوبسيرفابل، وكيفاش غادي نحسبوا لي فالور بروبر بالاعتماد على القاعده التاليه ديال ديتيرمينون. كنحسبوا الديتيرمينون ديال اس موان لامدا اي ايكال زيرو. كنقلبوا على لي فالور ديال لامدا. تروازيام حاجه هي كيفاش كنحدوا لي فالور لي فيكتور بروبر دان واحد الماتريس اللي هي دياغونال. مزيان لي فالور بروبر بلا ما تحتاج كاع تحسب لي فالور بروبر. الا عندك واحد الماتريس دياغونال يكفي تقول لي اسيدي عندنا ستيل لا ماتريس ديالنا سي تا ماتريس دياغونال. الو لي فالور بروبر هما اللي كاينين في الدياغونال. لي فالور بروبر لي فيكتور بروبر هما هادي اللي كيكونوا هنا. حيت علاش؟ حيت عندنا اون ماتريس دياغونال. الفيديو الجاي الاخوان غادي نكملوا على جوج ديال الاسئله، وفي الفيديو المقبل غادي ناخذ واحد المثال لي فيكتور بروبر هما اللي فيهم اشكال في الميكانيك كوانتيك. الا عرفتي لي فيكتور بروبر راك عرفتي كلشي. لي فالور بروبر ولي فيكتور بروبر هذا سي سيمبل هما كلشي في الميكانيك كوانتيك. مزيان غادي ناخذ واحد المثال اللي غادي تكون عندنا واحد اس نضرب واحد تساوي بي فوا واحد لي فيكتور واحد الكيت ثاني. في هاد لوكا ما غاديش تبقى عندنا واحد لا ماتريس دياغونال، غادي تحول عندها غتكون عندنا شي ماتريس اخر قايمه غتكون عندنا ا 0 بي 0 ا ولا سي دي. المهم غادي ما غادي تبقاش غادي تكون عندنا واحد ماتريس دياغونال اللي سهل باش نحدوا لي فيكتور ولي فالور بروبر ديالها. لي فيكتور لي فالور بروبر راه سهل، ولكن الاشكال كيكون في لي فيكتور بروبر. ان شاء الله في الفيديو الثالث بعد هذا الفيديو اللي غادي يجي ان شاء الله غادي نطرقوا كيفاش غادي نحسبوا لي فيكتور بروبر ديال ماتريس لي با دياغونال. الاخوان السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. غادي نمشيو دابا لا ميم اكزومبل غادي نحتفظوا بلي فالور بروبر اللي لقينا هما هادو كالتالي. غادي نحسبوا لا بروبابيليتي ديالها
ومن بعد نحسبوا نطرقوا كيفاش غادي نحسبوا لا فالور موين ديال اس ديالنا. الاخوان السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.